باش تقولوا كاع 2000. او علمها لي هذه. مش كانت متقوبة والله العظيم. مياوات. زوج. انا تكون. اخويا عطينا السر فور ما تولينيش تاغ. هدف لاعب الخفة هو خلق أحاسيس عند الجمهور باش يخليه يشوف العالم ديالو على صفة وهمية ويحس بلي راهو ينوم بصح بعينيه محلولين. كاين 5 billets 2000 دينار. 1 2 3 4 5 billets. 1 2 3 4 5 5 billets برك. واش ندير لهم؟ ندير لهم غير هكذا تبعهم مليح معايا. 1 2 يولوا كاع des 2000. 1 2 3 4 et 5 billets تاع 2000. كنا نديروها انا وياك على بالك. يعطيك الصحة والله يعطيك الصحة bravo. Merci beaucoup. À très bientôt. Merci. Bravo franchement. زوج يولوا كاع des 2000. 1 2 3 4 5 كاع des 2000. تقدر تفيريفيهم، تقدر تفيريفيهم، c'est des vrais billets. بقى مليح معايا ça va aller vite. 1 2 3 يولوا كاع des 2000. 1 2 3 4 يولوا كاع des 2000. هذه des billets. راك تشوف معايا نديروا لهم غير هكذا تبع واحد زوج يقعدوا كاع يولوا des 2000 دينار. 1 2 3 4 5 كان غير 5 billets des 2000 دينار. خاوتي بارك الله فيكم. هكذا في الجزائر. عندي واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة، خمسة ورق تاع 100,000، زوج ثلاثة أربعة خمسة، كان غير خمسة ورق و100,000، يديروا لهم تبع مليح، واحد زوج ثلاثة، يقولوا كاع des 2000، واحد زوج ثلاثة أربعة. الله يعاونك يا اخو. كيف ظريف؟ عجبتك هذه؟ ما محمد رسول. بس الميم كتفين. نديروا لهم غير هكذا تبع مليح معايا، نديروا لهم هكذا واحد زوج ثلاثة، يولوا كاع des 2000 دينار، 1 2 3 4 5. علمها لي هذه يا خويا. وتقدر تفيريفي كاع c'est des billets normal عادي. او علمها لي. معليش نزيد نوريك حاجة واحدة اخرى، لو كان نحكم ال feutre تاعي وندير له غير هكذا تبع مليحة hop نتقبوا ال billet. هذه ما تعلمها لي. صح تبع معايا، ندير لها غير هكذا واحد زوج يعاودوا لي عادي. نديروا غير هكذا شوف 1 2 3. Non sérieux. اوه يعطيكم الصحة خاوتي. كيف تا يعطيك الصحة يا fort يا لا fort. مش كانت متقوبة والله العظيم. كبيرة كيما كان. Chapeau chapeau اخويا. اجبد المشواره اللي عجبتك. معليش واش نديروا لها؟ نحكموا هكذايا ونقطعوا morceau. راك تشوف ما عندي والو في دا غير morceau papier، نديروا له غير هكذا تبع مليح معايا. كان تزيرو مليح واش يصرى؟ كي تزيرو bien تجي directement يولي 2000 دينار وهاك تقدر تفيريفيه. هذا نزيدو كملوا لها، كان نزيد نبلييه هكذايا ونديروا له غير هكذايا تبع مليح معايا. تزيرو bien كيما من قبيل، تقدر même تعاود تقلبو. تبع مليح معايا. عندي 5000 دينار، نحسبوهم لك واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة، 5 billets 2000 دينار، زوج ثلاثة أربعة خمسة عادي 5 billets normal bien. كنديروا لهم هكذا برك تبع مليح معايا مليحة 1 2 3 باش يولوا كاع des 2000 دينار. واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. غير العقل 100,000 يرجعها 200,000 هذا بعينينا تشوف. واش نقول لك يا خويا؟ صحة رمضانكم. حيرتنا خويا اوزين. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، ميرسي. الشيء اللي يعجبني في العاب الخفة هو كي دير خدعه الواحد ما لبالوش بليك نتايا magicien. تبعوا معايا وشوفوا رد الفعل. السلام عليكم، عطينا واحد كاوكاو العزيز. 600,000 خو. ميرسي خويا. اسمح لي خو. 600,000 بصح اصبر دقيقة، شوف برك ولا يكفوا الدراهم. اسمح لي خويا، عندي normalement، عندي هنا واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، كاين 500,000. لا لا، ماشي caméra cachée، كندير لها هكذا. oui، caméra cachée، كندير لها هكذا وتولي لك 100,000. هذه صح caméra cachée، كي تزيرها مليح انت برك اللي ما بانتلكش، هي 100,000 الحبيب. ما تولينيش كارت. لا لا، ما توليش كارت خو، دراهم، ماكش فيهم دراهم خو. لا. دراهم، علاش تم كارت واخير؟ ريا ريا، هاي ريا ريا، اخويا اخويا يعطينا الصبر. علاش خو؟ اخويا يعطينا الصبر. علاش بالك bizarre؟ اخويا يعطينا الصبر، الكارت تردها 200,000 وانا نولي عند كارت كلها. بالك bizarre. معليش، واش نديرو حبيبي؟ معليش، باقي 500,000، كي نديرو هكذا يولوا دابا 10,000 دينار. معليش هاك خو. هذيك شتري لها. عاود خو، دراهم برك. يا اخويا باك. كانوا مياوات. كانوا مياوات باش نخلص السيد. هذه واعرة يا اخويا. دبدبتني خويا. علاش خو؟ دلفت لك واخير. صحيت عزيز، الله يعاونك. اسمع، نولي لك plus bizarre يا مالا، ولا هذيك بانت bizarre؟ ليك سمع، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، 500,000، كندير لهم غير هكذا، تبع مليحة، واحد، زوج، يقولوا كاع 2000، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. عادي خو، normal، كانوا 200، كانوا 200 من الأول خو. كانوا 200. 500,000 وزيدك فلوسها من عندي. صحيت خويا. هذا ما كان والو، caméra cachée برك تما، هذا شي ماشي سي حبيبي، هذا راه كاع تقلبوا. والله غير يا اخويا شابه option. مليحة option مليحه، لو كان قاعد تمشي كل يوم. قول لهم برك صحاب داركم، صحاب الشهرة وكاع les Algériens، صحاب داركم. الله يسلمك يا ابو، صحة فطوركم. قول له كنت. صحة رمضانكم، صحة رمضانكم، صحة.